السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، هلا والله بالشباب، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. وياكم جولي، واليوم فيديو جديد. بهذا الفيديو اليوم راح تصير قرش. زين، شلون تصير قرش؟ اليوم هاي اللعبة محاكاة انه انت قرش بالبحر، عليك صيادين يعني، فلازم تاخذ الحذر. نقدر نقتل ايش قد من البشر، يعطونا امتيازات وهالامور هاي. فقبل ما المقطع، اهم شيء ال like، يعطينا like وعلق لنا اي تعليق ببالك لعبه، اكتب لنا بالتعليقات. Let's go. هسه okay شباب، من الشبيبه. هسه احنا شو نريد؟ شوف لنا ذاك بشر، العب. والله الوضعية ال graphics بيها حلو. دوس C، شو يسوي؟ ها، C يغط، يغط جوا ال C. هذا ما هذا شو اسمه، تعال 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 تعال. هوبا هوبا، فلشه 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 يا ولد، تعال لك. والله احترق. لا والله بعد له هواي. وين تشرد يعني؟ وين؟ العب. نقدر نفلشه؟ فوق المي صار. وقع. Exhibiting behavior more common to a thresher shark, this وقع. bull makes creative use of her powerful tail. تعال، هذا برا. The shark fin is a sinister reminder to humans. ما صار شيء، بلا. تعال تعال تعال. The bull performs an acrobatic نزلناه. feat worthy of an orca, cruelly imprisoned and put on display in a marine park stunt show. لازمينه، غط بيه. ايش؟ اوه، نقدر نشمره، نقدر نشمره يا ولد. Sharks, lovers of metaphor, enjoy reminding men that their existence represents a mere moment. هذا هواي مضروب، هواي. Speed is astounding for a large marine predator. لك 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 لك. هدي، وش تسوي؟ هذا واحد. ما شاء الله، رفعه وصلقه دبره عادي. كله double double عيني. والله الوضعية نار رهيبة. طق ما جاي اشوف بس دم. اوه يا الله، ملخهم. If you're a boat owner and your ملخهم. insurance provider offers you shark coverage and you pass, then that's on you. هلا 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 هلا، تعال لك، انت وين؟ غط بعضهم بعض. والله ويلي، باع من اللازمة. ما شاء الله يلعب فنيات. لفاك، تعال. هوب. Sailors of yore believed that the mere sighting تعال. of a بعدها. shark portended the death of a crew. الوحك الوحك، ايه الخير. الله، الوضعية حلوة. Okay شباب، وصلنا لكم نهاية المقطع، اتمنى عجبكم الفيديو. والله اللعبة اجتني وايد تعليق عليها، وربك هاي اللعبة مو انا مشتريها يعني، تقريبا اجت عرض على Epic Games فنزلتها وقررت انزلها، ولو حجمها كبير مقارنة بالقصة او الوضع اللي هي، لان ما عندك اعتقد بس هذا المكان تفتر بيه وظل تاكل بالبشر، ما تعرف لو انت وصل. فا okay شباب، وصلنا لكم نهاية المقطع، اتمنى عجبكم الفيديو. لا تنسانا بال like والاشتراك بالقناه، اكتب لي بالتعليقات اذا عندك ببالك لعبه نلعبها. peace out.